بسم الله الرحمن الرحيم يا جماعة. ده فتيس سي في دي. العربية دي جات لي امبارح. العربية دي انا قلت لكم اللي هي بتدور وتقيد اللندتين وكده. فتيس قدامكم مفوره، شايفين لمبة الزيت عاملة ازاي، فين طقم المجات، كتينة، اهوت. بإذن الله نوريهولكوا بعد ما يتقفل، نوريهولكوا كده ونقول لكم ايه عيبه بالظبط بإذن الله يعني. بس انا حبيت اوريكم الفتيس وهو متفور حتته، واوريهولكوا وهو بيتقفل برضه، اوريكم العيب اللي فيه. السلام عليكم.